اليوم 4/10، وشوفوا شباب الله يبارك فيهم، اهالي سنة وشيعه وكراد ويزيديه والكل كل. وهذا ابو النجمات منور منور اليوم. طلعوا دعاية 10 و20 الجايين، لا هاي مئات، هاي العراقيين هذولا شوفوهم زلم، هذولا ولد الملحة.